واش الدراري. نهضنا نديرو السيري نيميرو 4 ديال الفيزيك كوانتيك جوج بالنسبه للناس ديال اس ام بي 5. دونك ما تنساوش كما ديما ما تنساوش خلينا شي ابوني، وفهمتوا شي حاجه خلونا في كومونتير. دونك هاد السيري ديال المومون سينيتيك، اول حاجه قالك لي كار كوادراتيك موين ديال واحد اوبيراتور كيلكونك. دونك هادي لا ديفينيسيون ديال لي كار كوادراتيك. قالك on déduire la relation suivante pour un état GM يعني un état propre commun de G carré و GZ. donc نشوف GM يعني un vecteur propre commun ديال G carré و GZ. خصني نبين هاد العلاقه دلتا جي اكس او كاري بلس دلتا جي كاري او كاري كتساوي هادي. دونك اول حاجه غادي نكتب دلتا جي اكس، نحسب دلتا جي اكس بوحدها ودلتا جي كاري بوحدها بطريقه مع هاد العلاقه اللي عاطي لي هنا. دونك باش نحسب دلتا جي اكس اولا دلتا ا خصني نحسب على لا فالور موين ديال ا اولا لا فالور موين ديال جي اكس. دونك باش نزيد نفكركم هادو هما لي غولاسيون نكبرهم. دونك لا غولاسيون اللي خصكم تعرفوا في المومون سينيتيك. دونك جو بونس نكتبهم هنايا. اوكي دونك على ما تسطلا هادشي كيتبلوكا شي شويه. اوكي دونك اللي خصني نعرف بان هو عاوتاني تبلوكا. اوكي دونك جي اكس جي هي اش بار جي زد. شنو خصني نعرف بان جي كاري و جي زد على واحد ليطا بروبر كومان اللي كنسميوها ديما جي ام او لا كا جي ام على حسب نسميو. جي كاري على جي ام هي جي جي بلس 1 اش بار او كاري، و جي زد على جي ام هي ام اش بار او كاري. شنو خصني نعرف عاوتاني بان هاد الجي هذا كيكون فيكس، كيكون ديما فيكس، وكيكون يا اما اونتي يا اما دومي اونتي، و ام كتكون ناقص جي حتى البلوس جي. يعني لي فالور بوسيبل ديال ام كنبدا من جي ناقص واحد كبقى هابط حتى ناقص جي. يعني الا عطاني جي ايغال ا 3 دومي، ام غادي تكون 3 دومي، 3 دومي موان 1 1 دومي، 1 دومي موان 1 موان 1 دومي، موان 1 دومي موان 1 موان 3 دومي. يعني 4 فالور بوسيبل ديال ام. ديفينا جي بلس جي موان هما جي اكس بلس او موان اي جي ايكغيك على جوج. لاكسيون ديال جي بلس او موان على واحد الفيكتور بروبر جي ام هي اش بار راسين دو جي بلس لا ناقص ام بلس او موان 1 على حسب جي بلس ولا جي موان، والفيكتور بروبر كتبدل كندير جي ام بلس او موان 1. اوكي دونك هادشي اللي خصكم تكونوا عارفينو. خصكم تكونوا عارفين بان جي او كاري كتكون ميتي مع جي الفا كيلكو سوا الفا، يعني تقدر تكون اكس ايكغيك ولا زد. دونك جي اكس جي كاري جي اكس ولا جي كاري جي ايكغيك ولا جي كاري جي زد كتساوي زيرو. شنو عندي عاوتاني؟ شنو عندي عاوتاني؟ جو بونس هادشي اللي كاين. هادشي اللي كاين. لا جو بونس هادشي اللي كاين. دونك نرجعو ليكزارسيس ديالنا. و جي كاري بيان سور هي جي اكس كاري بلس جي ايكغيك كاري بلس جي زد كاري. دونك اول حاجه كما قلت لكم غادي نحسبوا دلتا جي اكس. دونك دلتا جي اكس شنو هي؟ قلنا هي جي اكس او كاري ناقص لا فالور موين دو جي اكس او كاري. دونك نكتبها هنايا، نكتبوا قلنا لا فالور موين ديال جي اكس هي جي اكس او كاري ناقص جي اكس فالور موين او كاري. دونك اول حاجه غادي نحسب لا فالور موين ديال جي اكس على ليطا جي ام، يعني هي جي ام جي اكس جي ام. خلاص انا ما كنعرفش هي لاكسيون ديال جي اكس على جي ام. دونك شنو خصني ندير؟ خصني نعوض جي اكس بجي بلس و جي موان، حيت عندي علاقه ما بين جي اكس و جي بلس و جي موان. قلنا هي جي بلس بلس جي اكس، دونك هي بلس جي موان على جوج جي ام. ياك قلنا جي اكس دونك من هنا يمكن لكم تخرجوا جي اكس. الا كانت عندكم جي بلس هي جي اكس بلس اي جي ايكغيك، و جي موان هي جي اكس موان اي
جي اي على جوج. دونك الا بغيتي تخرج جي بلس ما جوج علاقات دير لا سوم ديالهم هاديك هي جي بلس بلس جي موان على جوج. دونك جي بلس بلس جي موان على جوج. خلاص كنعرفوا لاكسيون ديال جي موان على جي ام. لاكسيون ديال جي موان على جي ام دونك ما غاديش نحسبها مي كنعرفها بانها بروبورسيونيل للجي. دونك انا نكتبها لكم هنايا نخرج هذيك الان دومي هنايا. دونك شنو هي لاكسيون ديال جي موان على جي ام هي الفا. دونك كنسميها الفا في واحد الفيكتور جي ام موان زان. اوكي وشنو هي لاكسيون ديال جي بلس على جي موان هي واحد بيتا واحد الفاكتور بلا ما تحسب هذيك اش بار كذا غير كتب غير بيتا غير باش نقول لكم علاش جي ام بلس حيت ما عنديش الغرض نحسب ما عندي لاش نحسبها. علاش حيت كنعرف شنو هو البرودوي سكالير. البرودوي سكالير ديال جي ام مع هاد الفا جي ام موان زان تجيني هي الفا سور 2 جي ام موان زان بلس بيتا سور 2 جي ام بلس 1. كنعرفوا هاد لي فيكتور بروبر سون اورتوغونال يعني هاد جي ام هادي راه نورمالمون عندي هنايا ام وهنا عندي موان زان ام موان زان يعني هذا خصو يكون كيساوي زيرو وهذا كيساوي زيرو حيت اورتوغونال كما قلنا. يعني ما عنديش نحسب هذيك الفا وندير لاكسيون ديال جي بلس هي اش بار غاسين طا نضيع الوقت حيت فان كونت كتساوي زيرو. دونك انا لقيت لا فالور موين ديال جي اكس نفس القضيه بالنسبه لا فالور موين ديال جي اي كتلقاها حتى هي كتساوي زيرو. دونك لا فالور موين ليكار كوادراتيك ديال جي اكس كيساوي جي اكس او كاري ناقص لا فالور موين قلنا كتساوي زيرو. دونك كيبقى لي هاد لو تيرم و ليكار كوادراتيك ديال جي اي هو لا فالور موين ديال جي اي او كاري. دونك باش نحسب عاوتاني هذا خصني نحسب هذا شنو هي جي اكس او كاري وعاد ندوز نحسب. دونك هادشي اللي قلنا نورمالمون كنديرو ديال لا فالور ليكار كوادراتيك او كاري. دونك هذا ليكار كوادراتيك او كاري الا خليت الاخر خصني ندير الغاسين. دونك هنايا نورمالمون خصني فين هي هنايا نورمالمون خصني ندير الغاسين هنايا حيت الكوادراتيك هو اللي كيساوي الغاسين ديال هادشي. اوكي ما عرفتش واش درت نفس الفوت الفوق ما كتبتهاش اصلا ما درتهاش الفوق. دونك مزيان. دونك دابا خصني نحسب هاد جي اكس او كاري. دونك اول حاجه غادي نحسب هادشي اللي بيننا. دونك بيننا هادشي اولا ما عندي لاش نحسبها. دونك ما عنديش نحسبها دونك حيت انا باغي نديمونطري ما عنديش لاش نحسب. دونك شنو هي دلتا جي اكس او كاري زائد ليكار كوادراتيك ديال جي اي او كاري بحال جي اكس او كاري بلس جي اي او كاري. وما تنساوش بان لا فالور موين اولا شنو هي جي او كاري هي جي اكس او كاري بلس جي اي او كاري بلس جي زد او كاري. وهذه الا كانت عندك لا فالور موين ديال ا زائد لا فالور موين ديال بي هي لا فالور موين ديال ا زائد بي. اوكي دونك لا فالور موين ديال جي او كاري هي لا فالور موين ديال هادشي زائد لا فالور موين ديال هادشي زائد لا فالور موين ديال هادشي او كاري بيان سور لداخل. دونك هاد جي اكس او كاري زائد جي اي او كاري باش يمكن لي نعوضها او كاري. دونك هنا او كاري باش يمكن لي نعوض هذيك جي اكس او كاري نورمالمون هي جي او كاري ناقص جي زد او كاري فوالا. دونك هادشي سو كيل فالي ديمونطري. اوكي دونك هذا هي لا كيسيون الاولى. La question dernière, c'est que sachant que l'écart quadratique de deux variables A et B représentés par les observables A et B sont tels que montrer que la plus grande valeur propre possible de la valeur moyenne, la valeur absolue de la valeur moyenne de Gz est H bar M dans un état Gm est H bar G. Donc c'est bien la plus grande la plus grande valeur de M est G et que les écarts minimaux des variables gx, gy sont obtenus dans l'état g, g plus, g moins. Donc احنا نبينو هادشي. دونك اول حاجه عندي هاد لا ريلاسيون بين لي زوبسيرفابل. دونك هادي لا ريلاسيون ديال لانسيرتيتود تاع هايزنبرغ الا خديت ا هي اكس و بي هي بي اكس. دونك غتجيني دلتا اكس دلتا بي اكس هي سوبيريور ا 1 دومي. شنو هو الاخر الكوميتاتور ديال اكس و بي اكس غتجيني هي اي اش بار. لا فالور موين ديال اي اش بار هي اي اش بار. دونك غادي فاش دير الموديل ديال اي
الموديل ديال اي هو واحد دونك كتجيك اش بار سيغ دو دونك دلتا اكس سوبيريور اش بار سيغ دو ولا اش بار كل واحد شنو كيكسبها. utiliser c'est une donc غادي نخدم دابا هاد l'inégalité pour m inférieur à g. كنعرف بان لا فالور ديال جي زد دونك لا فالور موين ديال جي زد هي ام لا فالور ابسولو ديال ام اش بار دونك هادي قيمه مطلقه حيت هذا نورمال دا اوبيراتور دونك هذا كيكون هو الموديل دونك هنايا حيت هذا غير يكون هو القيمه المطلقه. اوكي دونك مناش غادي نبداو دونك غادي نبداو نحسبوا دلتا اكس دلتا ايكغيك. دونك شنو هي دلتا اكس دلتا جي اكس دلتا جي ايكغيك؟ الا طبقنا العلاقه الاولى تجيني هي ان دومي هذه جي اكس جي ايكغيك. وشنو هي جي اكس جي ايكغيك؟ هي اي اش بار جي زد. دونك غادي تجيني هادشي كامل سوبيريور ا اش بار سور 2 ديال جي زد لا فالور موين ديال جي زد. اوكي وشنو هي لا فالور موين ديال جي زد؟ لا فالور موين ديال جي زد هي ام اش بار. اوكي دونك هادي معرفتش واش باينه ولا مبيناش. لا فالور موين ديال جي زد دونك الا درتي شنو معنات لا فالور موين ديال جي زد في واحد ليطا جي ام هي جي ام جي زد جي ام متفقين. جي زد على جي ام دونك كنعرف لاكسيون ديال هادي جي زد على جي زي ام هي ام اش بار غتخرج غتبقى لي جي ام وهادشي كيساوي واحد دونك كتبقى لي هنا واحد ام اش بار. دونك لا فالور موين ديال جي زد واحد ليطا جي ام هي ام اش بار. اوكي دونك هنا خصني نعرف شنو نختار. خصني نختار دلتا جي اكس ودلتا جي ايكغيك باش تجيني هاد الكوميتاتور ديال جي اكس اي باش تخرج لي جي زد حيت جي زد هي اللي فيها الام. دونك غادي تجيني هاد العلاقه هادي الى عوضت لا فالور موين ديال الاخر ب ام اش بار دونك كتجيني اش بار او كاري سور 2 لا فالور موين دو ام. اوكي دونك ودلتا جي اكس او كاري قلنا هي جي اكس او كاري ناقص لا فالور موين ديال جي اكس او كاري دونك هادي خلاص كتساوي 0. الثانيه هادي كتساوي 0. اوكي دونك كتبقى لها هي لا فالور موين ديال جي اكس او كاري اون فالور موين دونك جي اكس او كاري اون فالور موين هو لي كار كوادراتيك دونك هي الغاسين. دونك الا بغيت دلتا جي اكس هو الغاسين ديال جي او كاري د اكس اون فالور موين. دونك ندوزو نكملو الحسابات ديالنا. دونك بغيت نحسب لا فالور موين ديال جي اكس شنو قلنا كنديرو كنعوض جي اكس بالاخر دونك هادي راه هي اللي ديمونطريت قبيلات لقيت بانها كتساوي 0. نفس القضيه بالنسبه لجي موان تلقاها كتساوي 0 دونك جي اكس كتساوي 0 دونك لي كار كوادراتيك هو جي اكس او كاري. تبقى لي دونك خصني نحسب هاد لي كار كوادراتيك. في الاول حطينا غير العلاقه ديالو هنايا راه حطينا غير العلاقه بينا شنو بينا غير هادي بينا هادي. دابا باش خصني نحسب باش نعوض في ليكواسيون في هذيك ليكواسيون اللي هضرنا عليها خصني نلقى دلتا جي اكس اللي هي غاسين ديال لا فالور موين ديال جي اكس او كاري. دونك دابا خصني نحسب هادي شنو هي جي اكس او كاري اون فونكسيون ديال جي بلس جي موان. غادي تعوض هاد جي اكس فين هي جي اكس قلنا جي اكس هي جي بلس زائد جي موان على جوج جي او كاري دونك كدير جي بلس زائد جي موان الكل او كاري. دونك فاش دير دونك غادي نحاول نزرب دونك تجيك هي 1 على 4 جي بلس او كاري زائد جي موان او كاري زائد جي بلس جي موان زائد جي موان. دونك ما عندكش الحق هنا دير 2 جي بلس جي موان حيت هادو دوز اوبيراتور. دونك باش كنزيد نكلاريفي دونك فاش كنهضر على اوبيراتور فاش كتكون عندك ا بلس بي او كاري راه ما عندكش الحق تقول هي ا او كاري زائد جوج ا بي. دونك خصك دير ا بي زائد بي ا زائد بي او كاري. وسي الا كانت ا بي الكوميتاتور ديال ا بي ايكال 0 عاد عندك الحق تقول هي ا او كاري زائد جوج ا بي زائد بي او كاري. دونك كما قلنا جي اكس هي جي بلس زائد جي موان على جوج دونك الا درت لها هادشي او كاري غتجيني جي بلس دونك هادشي ساهل طاط على 4 دونك هادشي اللي كاين هنا. انا كنحاول نزرب باش نخدمو لو ماكسيموم د السيريات حيت ما عرفتش واش نكون مسالين ديما ولا مسالينش. خلاص هاد جي بلس او كاري جي بلس او كاري ديما تعطيني 0 حيت فيها غير جي بلس. لي تيرم اللي فيهم كروازي هما اللي كيكون نون نول بحال دابا جي بلس مع جي موان هادي تقدر تكون نون نول. اما الا كانت عندي جي بلس مثلا اس 3 ولا جي بلس اس 5 ولا اس 10 ديما لا فالور موين ديالها نول. نفس القضيه بالنسبه للجي موان ونفس القضيه بالنسبه للوسيلاتور هارمونيك فاش كنا كنخدموا ب ا و ا بلس. دونك فاش كتكون عندك ا اس 3 ا اس 4 هذاك بلا ما كتحسب لها لا فالور موين حيت راه ديجا نول. دونك شنو كيبقى لك غير لي تيرم كروازي يعني فاش كتكون عندك ا بلس وفيها ا موان
دونك هادشي يمكن لكم ديمونطريو عليه ما كاينش مشكل. دونك جي بلس او كاري هي جي بلس في جي بلس. كنعرفوا لاكسيون ديال جي بلس على جي ام تعطيني واحد الفيكتور بروبورسيونيل جي ام بلس 1 و جي بلس على هادي غتعطيني واحد الفيكتور لا نطبق جي بلس على جي ام غتعطيني واحد الفيكتور اللي هي بروبورسيونيل لام بلس 1 ونزيد نطبق جي بلس غتعطيني واحد الفيكتور اللي هي بروبورسيونيل لام بلس 2 ولا البرودوي سكالير ما بين جي ام و جي ام بلس 2 يعطيني فالور زيرو. دونك نفس القضيه بالنسبه للجي موان. دونك دابا خصني نحسب جي بلس جي موان. دونك كنعرفوا ديجا ديمونطريت على هذيك الكور بان جي بلس جي موان هي جي كاري ناقص جي زد ناقص اش بار جي زد. دونك غادي يمكن لكم ديمونطريو عليها. و جي موان جي بلس هي دونك ها هي نكتب لكم هنا. دونك هذا كنت كتبتها واحد الفورميل كتبت واحد الفورميل كوندونسي جي بلس موان او كاري هي جي او كاري ناقص جي او كاري بلس موان جي زد اش بار جي زد. دونك هاد العلاقه هي اللي نخدمها. اوكي دونك لا دي جي انا نمشي جي او كاري جي بلس في جي موان. دونك جي بلس في جي موان دونك انا نديرو جي موان بلس. اوكي دونك جي بلس في جي موان هي جي او كاري ناقص جي زد بلس اش بار سور زد و جي موان في جي بلس هي جي او كاري ناقص جي زد او كاري موان اش بار جي زد. اوكي دونك هي هادي اللي هنايا. دونك دابا غادي نعوض دلتا جي اكس قلنا هي جي او كاري. دونك غندوز نحسب دابا. دونك كتبقى لي جي. دونك فاش نعوض جي بلس جي موان زائد جي موان جي بلس شنو غيبقى لي؟ هذا اتيني جوج جي او كاري ناقص جوج جي زد او كاري. هذا خليتيه تختزل لي هاد اش بار جي زد ناقص اش بار جي زد تختزل لي. دونك كتبقى لي غير جي او كاري ناقص جي زد وهذيك الجوج راه خرجت لهنا. ها هي جوج نورمال ها هي هاد الجوج هادي راه مكتوبه لداخل. دونك دابا خلاص كنعرف لاكسيون ديال جي او كاري. دونك شنو هي لا فالور موين. دونك الا بغيت نعرف لا فالور موين ديال جي او كاري ناقص جي او كاري. دونك هادي بلا ما ديمونطريو عليها كتحطوني ان شاء الله فالور بروبر. دونك هي جي بلس 1 اش بار او كاري ناقص ام او كاري اش بار او كاري. دونك هادي لا فالور موين يمكن لكم ديمونطريو عليها. دونك لا فالور موين شنو قلنا لا فالور موين هي جي ام جي او كاري على جي زد او كاري جي ام. دونك غادي نطبق جي كاري على جي ام شنو تعطيني جي ام شنو هي جي او كاري على جي ام هي جي بلس 1 اش بار او كاري. وشنو هي جي زد على جي ام هي ام اش بار. وبويسك عندي جي زد او كاري دونك كتكون عندي ام اش بار او كاري. تبقى لي هنا جي ام حيت فيكتور بروبر ديال هذا ديال جي زد جي كاري. دونك دابا غادي يمكن لي نخرج حيت هذا راه عدد يمكن لي يخرج. دونك يمكن لي نحطو هنايا راه تبقى لي جي ام وشنو هي جي ام هي واحد حيت هادي نفس الفيكتور بحال عندك اف اي راه هي واحد اف جي اللي كتساوي زيرو. اوكي دونك هادي طرقنا عليها. دونك هنحسب دلتا جي اكس او كاري. يمكن لي نحسب دلتا جي ايكغيك غادي نلقاها كتساويها. دونك يمكن لكم ديمونطريها نلقاو بان دلتا جي اكس ودلتا جي ايكغيك بحال حيت ما كاينش شي اكس اللي هو بريفيليجي. دونك فاش غنضرب شنو هي دلتا جي اكس غنعوض دلتا جي اكس بقيمتها ودلتا جي ايكغيك بقيمتها. وبويسك دلتا جي اكس هي دلتا جي ايكغيك دونك هنا يمكن لي نكتب دلتا جي اكس او كاري. دونك هذه هي دلتا جي اكس او كاري هاد التحتانيه سوبيريور اش بار سور 2 لا فالور ابسولو ديال ام. دونك هذه اللي كتبناها في الاول هاد اش بار كاري سور ام هي اللي حسبناها في الاول. دونك انا باش نزيد نبين لكم بويسك دلتا جي اكس بحال دلتا جي ايكغيك. دونك شنو يمكن لي ندير. دونك فاش نعوض دلتا جي اكس فوا دلتا جي ايكغيك قلنا بينا بان كتساوي اش بار كاري سور 2 فالور موين دو ام اش بار كاري سور 2 قلنا دلتا جي اكس كتساوي دلتا جي. دونك يمكن لي نكتبها هكا او كاري سوبيريور اش بار. وهذه اللي حسبتها دلتا جي اكس او كاري هي اللي غتحسب دابا. دونك غادي نعوضها بقيمتها. دونك هي اللي غتحسب دابا هي اش بار كاري سور 2 اش بار كاري سور 2 جي بلس 1 ناقص ام اش بار ام كاري غير ام كاري وي. دونك عندي هنا واحد الاخر ام كاري هادي سوبيريور ا اش بار كاري سور 2
لا فالور ابسولي دو ام. دونك انا لقيت واحد لقيت بحال اللي قلتي حصرت ام. دونك شنو لا فالور ابسولي دو ام؟ راها انفيريور او تيغال ا جي جي بلس 1 ناقص ام او كاري. دونك انا لقيت واحد بحال اللي قلتي واحد حصرت لا فالور ابسولي دو ام. دونك هاد ام خصها تفيريفي هاد لا ريلاسيون. جو بونس راه قلت تما شي ام او كاري. دونك هي هذيك. دونك هادي نجيب القيمه المطلقه ديال ام نجيبها ليها تجيني ناقص ام. دونك الا كانت ام بوزيتيف دونك لا فالور ابسولي ديال ام تكون هي ام. دونك تجيني جي جي بلس 1 طاط كبر من الزيرو جي كاري زائد. دونك كنشر هاد جي جي بلس 1 هي جي كاري بلس جي ناقص ام كاري ناقص ام. يمكن لكم تكتبوا على شكل برودوي حيت جي كاري ناقص ام كاري هي جي ناقص ام جي زائد ام وهنا جي ناقص ام. دونك يمكن لكم تعملوا هذيك الساعه بجي ناقص ام غتجيكم جي ناقص ام جي زائد ام بلس 1 اكبر او تساوي. دونك باش تكون هذه متفاوته صحيحه خص تكون جي ناقص ام بوزيتيف وجي زائد ام زائد واحد بوزيتيف اولا بجوجهم نيجاتيف. اوكي دونك يا اما تكون عندي جي سوبيريور تيغال ام يعني ام انفيريور ا جي و ام سوبيريور ناقص جي اولا جي انفيريور تيغال ام و ام انفيريور ناقص جي ناقص واحد. دونك هاد لو كا امبوسيبل ميمكنش تكون عندي جي انفيريور ام. اوكي الا كان دابا ام نيجاتيف شنو تكون عندي؟ تكون عندي ام بلاتي شنو ديسكوتيت هنايا ديسكوتيت غير لو كا بوزيتيف يعني لا الا لقيت ام نيجاتيف يعني نرجع لهنا نعوض لا فالور ابسولي بناقص ام. الثلج عاد كيطيح اش هادشي الثلج كيطيح. تبغي نصوركم هاد المنيضه على بشكل كاع فلات. اوكي دونك سير. دونك هذه قلنا الحاله ما يمكنش. دونك كتبقى لي الا كانت ام عاوتاني نيجاتيف ندرس عاوتاني الحالات. دونك كنلقى بان ام سوبيريور ناقص جي. دونك شنو كتلاحظوا هنايا ام انفيريور جي و ام سوبيريور ناقص جي. اوكي يعني فين محصوره ام الا بغيت نعرف فين محصوره تكون ما بين ناقص جي و جي. دونك بهذا هذه هي الديمونستراسيون باش كنبين بان ام راه محصور ما بين ناقص جي و جي. يمكن لكم ديروا هاد لا كورب هذا يعني طراسيو هاد جوج ديال لي كونديسيون و تكتبوا المجال فين كيتلاقاو اولا لينيون ديال هاد جوج ديال المجالات مثلا حيت قلنا ام محصور ما بين ناقص جي ناقص واحد حتى جي وما بين ناقص جي حتى جي بلس 1. دونك شنو هو المجال لينيون ديال هاد جوج المجالات هو ناقص جي و جي يعني لا فالور دو ام تكون انفيريور او تيغال ا جي. دونك delta gx delta y sont minimum dans les états g plus ou moins g يعني m est égal à plus ou moins g et minimal c'est m carré et maximal. اوكي يعني m ما فهمتش انا هادي شنو بغا يقول هنايا حق شنو بعدا لا كيسيون قال لك ايكو ليكار مينيمو دي فاريابل سون اوبتولي. خصني نبين بان ليكار راه مينيموم فاش كتكون ام كتساوي بلوز او موان جي حيت هذا الانديس الثاني هو ديال ام يعني فوقاش كيكون هاد جي اكس و جي اكاي اللي عنده الفالور صغيره بزاف حتى كتكون ام كتساوي بلوز او موان جي. دونك انا ديجا حسبت لا فالور ليكار كوادراتيك او كاري هو هذا هو اش بار كاري سور 2 جي جي بلس 1. دونك فوقاش كيكون دلتا جي كاري مينيموم الا كانت هاد ام او كاري ماكسيموم حيت عندي الناقص هنايا. اوكي بحال اللي قلت لك اف كتساوي اكس ناقص ايكغيك نعتبر ان هاد اكس فيكس هذا راه فيكس. فوقاش يكون هذا ماكسيموم فوقاش يكون كبير بزاف الا كانت ايكغيك صغيره بزاف وفوقاش يكون هذا مينيموم يعني صغير بزاف الا كانت ايكغيك كبيره بزاف حيت بيناتهم واحد الناقص هنايا. اوكي يمكن لكم تاخذوا غير دي فالور غادي تبان لكم. دونك فوقاش كيكون هذا مينيموم الا كانت ام كاري كتساوي جي كاري بلوز او موان جي كاري اولا ام كتساوي بلوز او موان جي. اوكي دونك هادي هي لا فالور مينيموم الا كانت بلوز او موان ام كتساوي بلوز او موان جي. دونك نتلاقاو في الفيديو التالي اللي غادي نديسكوتيو شي ليكزارسيس الثاني. جو بونس غادي نبداو نخدموا لي زيكزامبل الساهلين يعني تبدا تحسب لي فيكتور كيدير خارج لي فيكتور. دونك هادو هما جو بونس لي مهمين بزاف. وبالنسبه للكور بالنسبه للبورنا نخدموا الاخر تيوري دي بيرتورباسيون ستاسيونير و لاتوم ديدروجين حيت واقيلا جو بونس كاين شي لونيفرسيتي اللي كيقراوهم اللي كيوصلوا لهاد لي كور هادو لي شابيتر. دونك غادي نحاول نديروهم زربه خفا ما غاديش نتعطلوا فيهم بزاف. دونك كنحاول ندير عليهم شي فيديو زربه خفا ومن هنا لتما تشاو.